صحتك ليست رفاهية بل قرار، وفي كل حلقة من برنامج صحتك نتناول معكم أكثر الأمراض شيوعاً وطرق علاجها، ونستقبل الأسئلة عبر مواقعنا ليجيب عليها الأطباء إضافة لآخر الدراسات والأطباق الصحية. يهم كل بيت وكل أم وأب، خصوصاً مع تغير الفصول وانتشار الأمراض التنفسية. السعال قد يبدو عرضاً بسيطاً، لكنه أحياناً يكون مؤشراً على حالات صحية تتراوح بين نزلات البرد العادية إلى مشاكل تحتاج لمتابعة طبية مختلفة، خصوصاً مع تغير الفصول وانتشار الأمراض التنفسية. السعال لدى الأطفال هو محور نقاشنا الأول. والجسد الذي يعمل مثل آلة دقيقة ذات توقيت متقن، تتحرك كل وظيفة فيه وفق إيقاع داخلي مضبوط بدقة، من إفراز الهرمونات إلى تنظيم حرارة الجسم والهضم حتى جهاز المناعة والطاقة الذهنية. هذا النظام الذي يعرف بالساعة البيولوجية أو الإيقاع اليومي هو موضوعنا الثاني لليوم، فابقوا معنا في جديد صحتك. تطور تشخيص وعلاج السعال عند الأطفال بشكل كبير عبر الزمن، متأثراً بالتقدم في العلوم الطبية وفهم الجهاز التنفسي لدى الأطفال. إليكم هذا العرض المبسط. لم يعد السعال عند الأطفال ينظر إليه اليوم كعرض بسيط أو عابر، بل كآلية دفاعية معقدة يقوم بها الجهاز التنفسي لحماية الرئتين من المهيجات والجراثيم. هذه العملية ترتبط بما يعرف بمنعكس السعال، حيث تعمل مستقبلات حسية في مجرى الهواء على إرسال إشارات إلى الدماغ لتحفيز طرد المخاط أو الأجسام الغريبة. في الماضي لم يكن هذا الفهم موجوداً، وكان التعامل مع السعال يعتمد على التهدئة فقط. لكن مع تطور العلوم الطبية بدأ الأطباء يميزون بين أسبابه المختلفة، سواء كانت عدوى فيروسية أو التهابات بكتيرية مثل السعال الديكي أو أمراض مزمنة كالربو. ومع التقدم في وسائل التشخيص كتصوير الصدر واختبارات وظائف الرئة، أصبح بالإمكان تحديد مصدر السعال بدقة أكبر، سواء كان من الشعب الهوائية أو الرئتين أو حتى نتيجة تحسس معين. أما اليوم فقد تغير النهج العلاجي بشكل واضح، فلم يعد الهدف فقط إيقاف السعال، بل فهم سببه الأساسي وعلاجه بطريقة علمية مدروسة، مع تجنب الاستخدام المفرط لأدوية السعال خاصة لدى الأطفال. رحلة تطور علمية وطبية نقلت السعال من عرض غامض إلى مؤشر تشخيصي مهم يساعد الأطباء على حماية صحة الطفل والتدخل في الوقت المناسب. مع كل نوبة سعال لطفلنا يبدأ القلق. هل هو مجرد نزلة برد عابرة أم مؤشر لمشكلة صحية تحتاج إلى اهتمام أكبر؟ السعال لدى الأطفال من أكثر الأعراض شيوعاً، لكنه في الوقت نفسه قد يحمل رسائل مختلفة لا يدركها الكثير من الأهالي، بين الطبيعي والمقلق، وبين ما يمكن علاجه في المنزل وما يتطلب استشارة طبية. نفتح اليوم هذا الملف المهم لنضع بين أيديكم المعلومات الصحية مع طبيبة الأطفال الدكتورة ريتا خليل. أهلا وسهلا فيك دكتور ببرنامج صحتك. مرحبا. دكتور، السؤال الأول هو: ما هو السعال لدى الأطفال؟ وهل هو دوما عرض أو علامة لمرض ما؟ السعال هو ردة فعل الجسم أو الأصباط الهوائية على شيء بنتعرض له، مثلا إذا كان في ميوكس أو بلغم، نعم. مشان الطفل أو الشخص يشيله من جسمه، أو إذا تعرض لغبار أو إيريتنت كمان ليظهره، فإذا هيدي ردة فعل طبيعية. طيب، ما هي أكثر الأسباب شيوعاً التي تجعل الطفل يسعل؟ أول سبب أو أكثر سبب للسعال هو نتيجة انفكشن أو التهاب من بعد زكام أو رشح. نعم. كما وأنه في أسباب تانية، إن كان ربو أو سعال حساسية، إذا تعرضنا لغبرة أو كاتس أو بسينات أو حيوانات، صحيح. مرات بنسعل. نعم. طيب، وقت عم تقولي
السبب الأكثر شيوعاً هو الالتهابات. هل هي التهابات ذات منشأ فيروسي أم جرثومي أم ماذا؟ إجمالاً بيكون فيروس، نعم. أكتر شيء بيكون فيروس، منه بكتيريا يعني بيعوز دواء التهابات، نعم. إجمالاً بيكون فيروس أكثر. دكتور، كيف يمكن للأهل التمييز بين السعال البسيط العرضي والسعال الذي يستدعي القلق وزيارة الطبيب؟ هلأ أهم شيء مش إذا الولد سعل نخاف، السعال هو بالعكس لازم نسعل لنتخلص من الشيء اللي عنا إياه فورين بادي أو شيء أجسام نتخلص غريبة. صح. نعم. هلأ أي متى لازم يعتلوا هام؟ إذا سعال كتير قوي، إذا في ضيق بالتنفس، أو إذا حرارة كتير مرتفعة، لأنه مع الحرارة والسعال مرات بيكون في التهابات على الرواية. نعم دكتور، أيضاً في السعال الجاف والسعال مع البلغم، أيهما أخطر؟ أيهما يستدعي القلق أكثر؟ السعال الجاف هو أكثر نتيجة حساسية، ومرات بيكون في معه صفيرة، بدنا ننتبه صحيح. ما نعمل كرايز ربو، ما يكون الولد زرق أو عنده ضيقة بالتنفس إذا أو عم ترافق مع يتنفس صفير. سريع. نعم. نعم. أو حتى إذا عم يتنفس بسرعة بدنا ننتبه. السعال مع بلغم إجمالاً أكيد أخف بكتير، بس كمان بدنا ننتبه ما يكون في معه حرارة مرتفعة. طيب إذا كان معه حرارة مرتفعة يجب عندها زيارة الطبيب تقصدين؟ نعم. نعم دكتور، إذن الحرارة هي المشعر هنا يعني. الحرارة وضيق في التنفس. نعم دكتور. طيب دكتور، أيضا في أخطاء قد يقع فيها الأهل في المنزل لما بيشوفوا الطفل عم بيسعل، ربما بيعطوه أشياء ما لازم يعطوها، يعني إذا بتوضحي أكثر، فرضا العسل وما إلى ذلك. نعم. أنا بنصح الأهل حيلا أنتي كاف سيروب، يعني دواء للسعال ما مضاد نجيبه سعال. نعم. خاصة تحت عمر الست سنوات، 5 أو 6 سنوات، لأنه في بقلبهم كودايين، مورفين، هودي في بقلبهم ingredients إنه ممكن يغفوا ينعسوا أو ممكن يأذوا الكبد أو الكلوة. فينا نعطي عسل، ومشان هيك أكترية دواء السعال يحتوي على العسل. مزبوط، أو رسمين نحلة أو حاطين صحيح. نقطة عسل أو شيء. فينا نعطي جود هايدريشن، بنقول لهم يشربوا سوائل كتير، وأكيد أهم شيء راحة. هل يمكن أن يزول السعال من تلقاء نفسه عند الطفل؟ نعم أكيد كتير، في يزول لوحده، في ياخد وقت 5 أيام لجمعة ومرات جمعتين. ما نخاف من هيدا الموضوع، بس أهم شيء مثل ما قلت لكم يشربوا سوائل كتير، وفينا نعطي عسل. في حال حرارة مرتفعة منشوف طبيب الأطفال أو الطبيب العائلة، أو في حال في ضيقة بالتنفس أو سعال ما وقف بالمرة كمان لازم نشوف الطبيب. طيب دكتور، هلا الآن رح أسألك سؤال قد يبدو بسيط لك، بس يعني لنا نحن المشاهدين بيهمنا هذا السؤال. كيف تميزون ما بين السعال اللي منشأه أو سببه فيروسي والسبب الجرثومي؟ هي الفكرة الحرارة. نعم. أهم شيء الحرارة. الفيروس في يعمل 2 ل 3 أيام، حتى في وصل ل5 أيام، خاصة بالإنفلونزا يلي بنعرفهم A و B بيجي كتير أول هيدا. إذا الحرارة بقت كتير مرتفعة أو الولد كتير تعبان ما عم ياكل مزبوط، إجمالاً بتروحي على البكتيريا، على الجرثومة أكتر. بوقتها لازم نعمل، مرات بنعمل صورة للأشعة للرواية، مرات بنعمل فحص دم، هدول بيساعدونا في التشخيص، لنقدر يعني نعرف. في دقة التشخيص. نعم. طيب وماذا تكون العلاجات حينها؟ أكيد حسب كل حالة بحالتها. نعم. بس إجمالاً فينا نوصل نعطي دواء التهاب. إذا بدنا نحكي عن اللقاحات، نعم. هل تنصحين بها للأطفال للحد من السعال وما إلى ذلك؟ اللقاحات أكيد بنصح باللقاح الفلو. نعم. الفلو فاكسين هو بيجي ببلش من سبتمبر أيلول، فينا نضلنا نعطيه لديسمبر، حتى جانيوري فبراير فينا نضلنا نعطيه أكيد، لأنه بيحميلنا بغطي الإنفلونزا A B. أكيد بنصح باللقاح. شكرا كثير دكتور ريتا على كل هذه المعلومات. الجمهور أيضا شاركنا ببعض التساؤلات على مواقع التواصل الاجتماعي. ليلى مثلا سألت: لماذا يزداد سعال الأطفال في الليل؟ حسب السبب السعال. إذا لأنه في التهاب بالجيوب الأنفية ساينوزايتس بيجي السعال أول ما بينام الولد، لأنه في شيء اسمه بوست نيزل دريب بيرجع لورا البلغم بصير يسعل.
وهالبلغم كله بيجي على الريسبتورز هون مستقبلات. نعم. نعم، عند الثروت، عند الحنجرة، مشان هيك بيسعل أو أول ما بفيق. هلأ سعال الليل أكتر بيكون allergic cough من الحساسية. نعم. صح، أو بيكون ولد عنده استعداد للربو. ليش؟ لأنه الكورتيزون بخف بالجسم حوالي الساعة 2-3 على وجه الضوء. فالجسم بتخف مناعته، بصير الولد يسعل أكتر. يعني هذه طبعا سلطت الضوء على نقطة كتير مهمة وجميلة، شكرا. دعاء أيضا تسأل: هل من مشكلة في تواجد الطفل في المدرسة وهو يسعل؟ أكيد بدنا ننتبه. إذا سعال جاف وعادي صراحة لا. إذا بأول 3 أيام ل5 أيام، 3 أيام إجمالاً، إذا كان في زكام وحرارة خفيفة مع سعال يستحسن لا، لأنه في عدة. وأكيد دايماً لازم نعلم أولادنا لما بدنا نسعل بدنا نحط إيدنا هيك. هي وقت كورونا شاعت هذه الطريقة. صح. لأنه نحن بنعدي أولادنا بالرشقات يلي بينزلوا الرذاذ. صحيح. الرذاذ يلي بينزل، فبدنا ننتبه من السعال. شكرا كتير. وهبة أيضا تسأل: هل العسل مفيد لجميع الأعمار؟ حكيتي حضرتك من فوق السنة. صح. نعم. أكيد كتير مفيد، وأنا بنصح بالعسل ولازم ينعطى فوق عمر السنة. في كمية معينة أو ولا؟ هن فيك حسب الأعمار، فوق من السنة لل5 سنين مثلا ملعقتين صغار بالنهار. فوق ال5 سنين فينا 3 ملاعق صغار. تمام دكتور. والسؤال الأخير لغادة: أيهما أخطر، السعال الجاف أم السعال المصحوب بالبلغم؟ وحضرتك جاوبتي بس باختصار شديد مرة أخرى. السعال الجاف برجع بقول ثقيل كتير إذا كان في ربو بالعائلة أو هو شخصيا عنده ربو. بدنا نتابعه، لأنه بنسميه عامل برونكوسباسم، يعني الأصبات الهوائية نعم. بتكون شوي متضيقة. صح، بدنا ننتبه له. سعال البلغم أنا بضلني أحسه أخف، بس كمان لازم يتعالج، خاصة إذا في حرارة مرتفعة. شكرا كتير دكتور ريتا على كل هذه المعلومات. هلأ يا دكتور ريتا، بفكر الواحد أنه بس نحن بنمرض، أولادنا بيمرضوا بالسعال وما إلى ذلك، بس حتى المشاهير في عندهم قصة مع سعال الأطفال. إذن قصص أطفال المشاهير تثبت أن سعال الأطفال قد يكون أكثر جدية مما نظن، من نوبات السعال الحادة إلى صعوبة التنفس. واجه هؤلاء الأطفال تحديات صحية جعلت الآباء يشاركون تجاربهم لتحذير الجميع من تجاهل العلامات المبكرة. هل تعرف أن ابنة لتيشا غريس تعرضت لنوبات سعال شديدة وصعوبة في التنفس ودخول المستشفى بسبب التهاب الشعب الهوائية عندما كانت رضيعة، ما جعل والدتها تشارك القصة لتحذير الآباء من تجاهل الأعراض المبكرة. طفلة كليلا تيودورو تم نقلها إلى المستشفى بعد معاناتها من التهاب في الحنجرة والقصبة الهوائية والشعب الهوائية العليا أيضاً، وهو مرض شائع يصاحبه سعال شديد وصوت صفير عند التنفس ويؤثر على مجرى الهواء العلوي. وجود ابن شارلوت ديسون البالغ من العمر 2 عام تم توصيله بالأكسجين بعد إصابته بعدوى فيروسية تنفسية تسببت في سعال قوي وصعوبة في التنفس. فاصل نتابع بعده بقية صحتك لليوم. مرحبا بكم من جديد. في عام 2017 فاز هال، روسباش ويونغ بجائزة نوبل لاكتشافهم الساعة البيولوجية في جسم الإنسان. أظهروا كيف تتحكم الساعة البيولوجية بالنوم والاستيقاظ والطاقة اليومية. كشفوا دور الجينات والبروتينات في تنظيم المزاج والأيض ووظائف الجسم الحيوية، وهذا الاكتشاف فتح الباب لفهم اضطرابات النوم وتطوير علاجات لتحسين الصحة اليومية. وللحديث أكثر عن أسرار الساعة البيولوجية وكيف تعمل بالضبط، نرحب معكم بالضيف العزيز الدكتور محمد العشا. أهلا وسهلا فيك دكتور ببرنامج صحتك. يعني دكتور، هذه الساعة البيولوجية أنا كتير مهتمة بهذه الساعة من وقت ما فاز العلماء بجائزة نوبل. كيف تعمل بالضبط؟ أين توجد في جسم الإنسان؟
وهل تعمل لدى جميع الكائنات الحية؟ نعم. هلا بالنسبه للساعه البيولوجيه هي موجوده بالدماغ في منطقه معينه اسمها السوبراكازماتيك نيوكليوس. نعم. هاي المنطقه موجوده في مقدمه الدماغ في منطقه الهايبوثالاموس، تأخذ الضوء كمؤثر زمني. ويعتبر الضوء هو عباره عن اهم مؤثر زمني بيأثر عليها، بحيث انه بيخليها تتحكم او ما تسمى بالبيس ميكر المسؤول عن تنظيم الساعه البيولوجيه اللي هي عند البشر تقريبا 24 ساعه. نعم، اللي هي دوران الأرض حول نفسها. تقريبا. نعم. كيف تعرف أجسامنا متى ننام ومتى نستيقظ؟ جميل. هلا الساعة البيولوجية هاي بداخلها في حوالي 20,000 خلية عصبية تم اكتشافها بالدراسات تقريبا في نهاية التسعينات. ال 20,000 خلية هدول بيعملوا من خلال عملية بسميها Transcription Translation Feedback Loop، يعني جينات الزمنية بتم إفراز بروتينات اسمهم البير والكراي من خلال النواة لكل خلية تدخل في السيتوبلازم، وبتعمل هاي البروتينات على عكس العملية. يعني طول ما في إفراز لهاي البروتينات إحنا بتكون خلال فترة النهار، يعني بيعرف الشخص إنه هو هذا وقت الاستيقاظ، وبعدين بترجع بتعكس العملية لما تدخل داخل النواة وبتمنع إفراز نفسها، عشان هيك مسميها فيدباك لوب. فبتمنع الساعة البيولوجية، يعني بتتوقف الساعة البيولوجية، فبندخل في مرحلة المساء أو مرحلة النوم. طيب دكتور، ربما هذه أيضا رسالة للأشخاص الذين يعملون ليلا أو الطيارين أو ما إلى ذلك. هل تستطيع الساعة البيولوجية تعديل نفسها؟ طبعا الساعة البيولوجية عشان تستطيع تعديل نفسها أو ما يسمى بالسوشيال جيت لاج أو الجيت لاج بتاخذ وقت، لأنه هي ما بتم تعديلها صحيح. بشكل نلاحظ هذا سريع. الشيء، تغيرنا من قارة لقارة بدنا كذا يوم، بدنا كذا يوم، خصوصا إذا إحنا بدنا نعكس أو بدنا نقرب الساعة البيولوجية بالعكس، يعني بدنا ننام أبكر فبتكون العملية أصعب، بينما لو بدنا نأخر الساعة البيولوجية ننام متأخر بتكون علينا أسهل. عشان هيك مثلا اللي بيسافر على الغرب أسهل له إنه يعمل أدجستمنت أو إنه تؤداب مقارنة للي بده يسافر على الشرق. طيب دكتور، هل يمكن للجينات أو أسلوب الحياة تعديل الساعة البيولوجية؟ طبعا هلا في بعض الاضطرابات المتعلقه بالساعه البيولوجيه، يعني الساعه البيولوجيه بتعمل بتوافق ما بينها وما بين ما يسمى بضغط النوم او سليب بريشر. طبعا هاي دراسه من اضخم الدراسات اللي انعملت في علم امراض النوم اللي يعتبر تقريبا علم حديث. نعم. هاي الدراسه اسمها بروبرلي. تم اكتشاف العمليتين هدول، بحيث انه السليب بريشر هو يعني حاجتنا الى النوم او الهوميوستاتيك بريشر. يعني كل ما اول ما بنفتح عينينا احنا شو اللي بيصير؟ بيبدا السليب بريشر او ضغط النوم يزداد تدريجيا من خلال افراز بعض المواد على راس ماده الادينوسين. بالمقابل في عندنا العمليه الثانيه اللي هي السيركيديان اللي بروسيس سي. لما بيلتقوا هدول العمليتين، يعني بيكون السليب بريشر في اعلى مستوياته والسيركيديان ريذم في اقل مستوياته. نعم. او الساعه الزمنيه في اقل مستوياتها، بيلتقوا مع بعض في ساعه معينه بيدخل الشخص في النوم. هلا اذا كان عندنا اضطراب في الساعه البيولوجيه، مثلا في عندنا تاخير في الساعه البيولوجيه، يعني الشخص مش يعني هو حابب الساعه ينام الساعه 11 او 12، بس ساعته البيولوجيه ما بتقبل انه ينام قبل الساعه 2 او 3. نعم. بس بالمقابل مضطر انه يصحى الساعه 6 او 7 الصبح على دوامه. في بعض الاحيان ممكن نخطئ هذا على انه ارق، وفعليا مش ارق. في ناس بالعكس عندهم تقدم في الساعه البيولوجيه وهو اندر. نعم. هدول الاشخاص مثلا بدهم يناموا الساعه 7. صحيح. وهذا برضه ما بيمشي مع السوشيال لايف اللي احنا عايشين او الحياه الاجتماعيه. ايضا عندنا اللي هم عندهم ساعه بيولوجيه مش متوافقه خلال 24 ساعه. نعم. يعني ما عندهم 24 ساعه بيولوجيه، عندهم نسميها فري رانينج او نون 24 اورز، زي الاشخاص اللي ولدوا بدون بصر، يعني لانه المؤثرات الزمنيه صحيح. ما عندهم اياها، فبالتالي ما بتأثر عليهم. نعم بالضبط. دكتور، ما هي أكثر الأمراض المزمنة المرتبطة باضطراب الساعة البيولوجية؟ طبعا اضطراب الساعة البيولوجية وجد دراسات انه مرتبط مثلا في ارتفاع نسب امراض او التمثيل الغذائي. صحيح. زي اضطرابات الامراض الايدز، السكري والضغط ودهون الكبد. ايضا الحالة المزاجية، عرضة اكثر هدول الاشخاص للاكتئاب، عرضة اكثر للقلق، التوتر. ايضا في دراسة بمعهد البحوث للسرطان الدولي انه في زيادة بنسب الاصابة بالسرطان، وتحديدا إصابة بسرطان الثدي عند النساء بسبب قلة السيطرة على الأستروجين. بضل الأستروجين كهرمون
بضله مرتفع في الدم، فهذا بيؤدي إلى زيادة نسب الإصابة بالسرطان. دكتور، الساعة البيولوجية تتحكم في كل خلايا الجسم، كيف سينعكس ذلك على خطط العلاج المستقبلية؟ مثلا توقيت إجراء عمليات القلب أو ترميم الحروق أو ما إلى ذلك، هل لها علاقة بالساعة البيولوجية لكل خلية وبالتالي سيتم اختيار التوقيت المناسب لهذا الإجراء أو لهذه العملية؟ بالنسبة للشخص اللي بده تنعمل له الإجراء الطبي أو صحيح. العلاج، وهو طبعاً الأهم أعتقد. طبعا الكرونوثيرابي اللي هو احنا وجدت الدراسات خصوصا في علم امراض السرطان اعطاء علاج الكيماوي في توقيت محدد لبعض الامراض ممكن يعطي فعاليه اكثر في السيطره على المرض. إذن سيلعب دور هام نعم. في تحديد أوقات العلاج، أخذ العلاج أو العمليات أو ما إلى ذلك. شكرا كثير دكتور محمد على كل هذه المعلومات. هلأ في دراسة حديثة أيضا بدنا ناخذ رأيك بهذه الدراسة. إذن حذرت دراسة علمية حديثة من أن الإصابة بكوفيد طويل الأمد قد لا تتوقف عند حدود الأعراض المستمرة، بل قد تمتد لتؤثر على صحة القلب والأوعية الدموية على المدى الطويل. الدراسة التي أجراها باحثون في معهد كارولينسكا في السويد ونشرت في مجلة كلينيكال ميديسن كشفت أن الأشخاص الذين يعانون من كوفيد طويل الأمد هم أكثر عرضة للإصابة بعدد من أمراض القلب، من بينها اضطراب نظم القلب ومرض الشريان التاجي، حتى من بين أولئك الذين لم تستدعي حالتهم دخول المشفى خلال فترة الإصابة الحادة. وأشار الباحثون إلى أن هذه المخاطر تظهر لدى كل من الرجال والنساء، إلى أن النساء قد يكن أكثر عرضة للإصابة ببعض المضاعفات مثل فشل القلب وأمراض الأوعية الدموية الطرفية. في المقابل لم تجد الدراسة ارتباطاً واضحاً بين كوفيد طويل الأمد وخطر الإصابة بالسكتة الدماغية، وهو ما يشير إلى أن التأثيرات القلبية قد تكون أكثر بروزاً من غيرها من المضاعفات الوعائية. شملت الدراسة أكثر من 1,200,000 شخص تتراوح أعمارهم بين 18 و65 عاماً، حيث تم تشخيص نحو 7,000 منهم بكوفيد طويل الأمد، وكانت غالبية هذه الحالات من النساء. تأتي هذه النتائج في وقت يتزايد فيه القلق عالمياً من تداعيات كورونا طويلة الأمد، إذ تشير دراسات متنامية إلى أنه قد يشكل عامل خطر لأمراض مزمنة لاحقة، خصوصاً تلك المرتبطة بالقلب. ويؤكد الخبراء أن هذه المعطيات تعزز من أهمية المتابعة الطبية المستمرة. دكتور، ما رأيك بهذه الدراسة؟ حقيقة احنا لازلنا بنعاني من تبعيات كورونا، ولا زال في بعض الاشخاص بيعانوا من متلازمة الارهاق المزمن، بالرغم من انه كورونا خلينا نحكي انتهى، يعني انتهت الجائحة من أكثر من 3 سنوات أو 4 بس سنوات. الدراسات مستمرة يا دكتور. الدراسات مستمرة والتداعيات مستمرة. والتداعيات مستمرة على القلب. شفنا كثير من الحالات اللي صار عندهم اضطراب الارتجاف الأذيني، بعضهم نعم. صار عندهم السوبرافنتريكولار تاكيكارديا، بعضهم صار عندهم فشل في القلب للأسف. فنعم الدراسة يعني حقيقية. شكرا كثير دكتور على كل هذه المعلومات. الساعة البيولوجية ليست مجرد نوم واستيقاظ، بل تتأثر بما نأكله. وجبة صحية ليست فقط مغذية، بل تنظم هرمونات الطاقة والمزاج وتدعم النوم وتحافظ على إيقاع الجسم اليومي الطبيعي. الوجبات التي نختارها يمكن أن تزامن الساعة البيولوجية مع النهار والليل. اليوم سنعرف كيف يمكن لطبق صحي مدروس أن يكون أداة يومية لإعادة ضبط الجسم والحفاظ على الصحة العامة مع أخصائية التغذية جنى بيطار. هلا جنى، كيفك؟ مرحبا دانيا، الحمد لله. شوفي لنا بهالصحن شوفي. أكيد. هلأ مثل ما عم نشوف عنا 3 أنواع من الفوائد الغذائية. نعم. حنبتدي أول شيء بالدجاج. نعم. الدجاج معروف هو مصدر بروتين بيحتوي على التريبتوفان. التريبتوفان هو نوع من أنواع الأمينو آسيدز يلي بيكون موجود بس بالبروتينات. من خلال التريبتوفان بيكون عنا النوعين من الهرمونات يلي هو الميلاتونين والسيروتونين يلي بيعززوا المود يلي هو صحيح. المزاج، بيحسنوا نعم. المزاج. من خلال تعديل المزاج بنكون عم ننام بطريقة أحسن وأفضل، وبنكون عم ننام أكيد بطريقة مرتاحين وبوقت يعني أوقات طويلة حسب الجسم قديش بحاجة لنوم. فهذا الشيء بيدعم من الساعة البيولوجية.
طيب والبطاطا الحلوة؟ أما البطاطا حلوة هي تعتبر من النشويات المعقدة. أي نشويات معقدة بيكون فيها نسبة ألياف أكثر من غيرها، وهذا الشيء ببطئ من امتصاص السكر بالدم، فبالتالي نحن بنكون عم نعدل مستوى السكر، تحديداً الأنسولين كمان بالدم، فهذا صحيح. بيعزز إنه ينظم الهرمونات بالجسم. نعم. وأكيد كل ما تعززت الهرمونات بالجسم كمان كل ما أثر على النوم وصار عندنا نوم أفضل وساعة بيولوجية. وهي الميزات موجودة بالبطاطا الحلوة أكثر من البطاطا العادية؟ مزبوط، لأنها بتحتوي على ألياف أكثر من البطاطا العادية. نعم. نعم. أي منتج من النشويات المعقدة فيه ألياف أكثر فهو أحسن. أفضل. شكرا كثير لهالمعلومة. وأخيرا يعني الخضار الورقية يا الخضار جنى. الورقية هي أكيد فيها ألياف مثل النشويات المعقدة، فعندها نفس البنفتس، وبالإضافة للمغنيسيوم والأنتي أوكسيدنت، مضادات الأكسدة. نعم. مزبوط، فهي بتلعب دور كتير، تحديداً المغنيسيوم بترخي الجهاز العصبي، فبالتالي أكيد بنكون عم نوصل لنوم أحسن وطاقة بتكون كمان أفضل خلال اليوم الكامل. طيب برأيك أفضل توقيت لتناول هذه الوجبة غداء أم عشاء؟ هلا هذه الوجبه بتزبط باثنين، بالغداء وبالعشاء، لان نحن مثل ما بتعرفي كل طبق لازم يكون عندنا 3 انواع، بروتين، نشويات معقده وخضروات. نعم. شكرا كثير يا جنى على كل هذه المعلومات. إذا وصلنا إلى ختام حلقة هذا الأسبوع. بإمكانكم التواصل والاقتراح والمشاركة والمتابعة عبر كافة المنصات الرقمية وتطبيق العربي بلس وشاشة العربي 2. ولا تنسى صحتك هي ثروتك فحافظ عليها.